السلام عليكم الاخوان. اليوم غيكون واحد الفيديو اللي هو قصير. غادي نشوفو les types de planification، غادي نشوفو les étapes de planification. اول حاجه غنبداو ب les types de planification. عندنا فيهم ثلاثة الانواع ديال التخطيط. اول واحد اللي هو planification à long terme، اللي هو التخطيط على المدى البعيد. وكاين planification à moyen terme، اللي هو تخطيط متوسط المدى. وكاين planification à court terme، يعني تخطيط قصير المدى. نبداو بالاول اللي هو planification à long terme، هو كيكون في semestre اولا annuel، يعني في واحد الدورة ولا في واحد السنة كاملة. ثانيا كاين planification à moyen terme، هذا كنحقو فيه في واحد الوحدة didactique، des unités didactiques، يعني تخطيط متوسط المدى كيكون فيه واحد الوحدة ديداكتيكية. ثم planification à court terme، يعني كيكون في واحد d'une séance leçon، يعني واحد الحصة أو واحد الدرس، وهاد الحصة كيكون فيها واحد les objectifs اللي هما spécifiques خاصنا نحققهم في هاد، مثلا في هاد الدرس اولا في هاد الحصة. ثم عندنا les étapes de planification. عندنا اولا خاصنا يعني باش نبريباريو شنو خاصنا باش نوجدو، عفوا، باش نوجدو واحد الدرس. شنو غادي خاصنا préparation ديال هذاك الدرس. كيفاش غادي نبريباري، شنو غنكون فيه وشنو خاصنا نديرو باش الى اخره. يعني خاصنا نبلانيفيو ce que l'apprenant doit savoir، يعني خاصنا نخطو شنو المتعلم خاصو يعرف اولا شنو خاصو يتعلم مثلا في هذيك الدورة، مثلا كاين les compétences ولا les objectifs خاصهم يتحققوا، كفايات، الأهداف. ثم ثانيا كاين la réalisation، يعني هداك الشيء اللي بريباريناه خاصنا ندرسوه في الواقع، اللي هي la réalisation. اللي بغينا نديرو la réalisation يعني ندرسو هداك الشيء اللي خططناه. شنو خاصنا؟ خاصنا les ressources didactiques، يعني الادوات باش ندرسو، اللي هما les ressources et les éléments pour faciliter l'apprentissage، باش نسهلو العملية ديال التدريس. من بين هاد les ressources كاين les supports didactiques، كاين les expériences، يعني مثلا نديرو واحد les expériences باش نشرحو للتلميذ باش يفهم لينا هاد الدرس اللي عنده علاقة بهاد l'expérience. يعني l'expérience كنديروها كتكون عندها علاقة غالبا بالدرس او بهداك الوحدة. ثم اخيرا ثالثا اللي هي l'intégration et l'évaluation، ولا التقويم، التقييم، ماشي التقويم، التقييم. يعني في اخر المطاف ملي كنساليو من هاد la réalisation كنديرو واحد التقييم، كنشوفو داك التلميذ واش خدا هادوك المعلومات اللي عطيناه ولا لا، يعني واش تحققوا هداك الشيء اللي بغينا ندرسو ولا كاين شي مشكل. يعني باش نعرفو حنا ما يمكنش نعرفو بلا ما نديرو l'évaluation مثلا diagnostique ولا l'évaluation formative، وكاينه حتى l'évaluation sommative. شنو هي l'évaluation diagnostique؟ هو التقويم التشخيصي، والتقويم التكويني، ثم كاين التقويم الإجمالي. donc خاصنا نديرو كل وحدة كدار في مثلا diagnostic راه كيدار قبل ما نبداو ندرسو، باش كنعرفو التلميذ واش جايب معاه شي مكتسبات خاطئة ولا عنده شي مشكل، باش نكملو مثلا باش ندوزو لواحد الدرس آخر خاصنا نشوفو المكتسبات ديالو القبلية. ثم كاين هذا التقويم التكويني، غالبا كيدار par des exercices باش كنعرفو واش هداك الدرس اللي شرحنا ليهم واش خداوه ووصلت الفكرة ولا كاين شي مشكل ماشي تاني ما فهموش الدرس. donc هادشي اللي كاين في الفيديو، كان قصير على غير les étapes de planification، les types de planification. donc هادو مهمين، هادو كيبقاو يتعاودو بزاف، كنلقاهم ديما في ال didactique، حيت اصلا ال didactique عندو علاقة بهاد les notions ديال planification، كيفاش planifier، كيفاش لانه هذا هو ال didactique. يلا السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو ان شاء الله اخر.